قندورة تفاهموا عليها كامل النساء انهم لازم يخيطوا وحدة كيفها باش يلبسوها في هذا الصيف والربيع تاع 2024. موديل قراف شباب وراه دارج بيان سور السنة مع اسرار تهم كي اي وحدة خياطة، خاصة المبتدئات. السلام عليكم، مرحبا بكم جميعا. ان شاء الله تكونوا كامل بخير ويلقاكم فيديوهاتي في احسن حاله. اليوم كما عودتكم تاني جبت لكم واحد الموديل شباب وراه مطلوب بقوه، يعني كل ما نخيط منه نزيد نخيط منه، وكل ما واحده تجيني تشوفوا عندي تحب تخيطوا كيفه. وما في المحلات راني شايفه انهم يديوه بزاف ولا يشريوه بزاف. على هذا قلت نشارك معكم ونشارك معكم الطريقه ولا الاسرار، وخاصه اسرار كيف ما نخدموا هذاك الحزام. يعني تقدروا تخدموا في موديلات عده، وكذلك كيف ما نفصلوا هذه النوعيه تاع القماش. فقط خياتي ما تنسوناش حطوا لنا جيم وكومنتير شباب كيما نتوما، واذا ما كنتيش مشتركه في القناه نقول لك راكي روطار حبيبتي، واش راكي تستناي باش تعرفي قناتي على حبابك وحبيباتك اللي حابين يتعلموا في هذا الصيف الخياطه. شوفوا لي هاد القماش البنات عنده هاد الخطوط جايين بالطول، يعني لازم الخطوط هادو يجوا في الطول تاع القندوره. اذا كانت المتراج نتاعك متر و37 والفوق ما راحش تجيك القندوره، يعني اوبليجي تجيبي 3 مترات، هذيك 3 مترات تبقيها على زوج يخرج لك هاد الفصاله ولا هاد الخطوط يخرجوا لك من جهه تاع الطول. ابيبري فهمتوني؟ اما اذا كنتي عادي تقدري تفصليها شغل ماشي ايفازي، تفصليها دروات، اصلا هاد الفصالات تتفصل دروات. هاد الكتان الكثير من الموديلات نفصلهم دروات، ماشي كروازي، ماشي ايفازي. لكن اللي حبتها ايفازي هي تفصل فصالات الداخل في الخارج، نخلي لها لكم في صندوق الوصف، يا تفصل تجيب 3 مترات وتفصل كيما درت انا. طبقت القماش نتاعي على 4 ولكن طبقته على زوج، 3 مترات طبقتها على زوج، كاينه متر ونص على متر ونص، زدت طبقتها على 4 باش نتحصل على هاد الخدمه. ودائما هذوك الخطوط البنات نحرص اني نجيبهم في المنتصف، سورتو هذاك الخط شغل ما يجينيش كوتي فيه خطوط وكوتي ما فيهش خطوط. ابيبري فهمتوني؟ درت 20 سنتيمتر في عرض الكتف، خدمت 8 للرقبه، 100 للكتف 2 سنتيم، طول تاع الصدر درت 24 سنتيم، طول تاع الخصر خدمته 41 سنتيم. شوفوا البنات هذوك الخطوط نركز دائما انه شغل كي نقسم القندوره نتاعي على زوج في المنتصف نلقى متناظرتين. هنا رياضيات البنات ايه نلقى متناظرتين، ما نلقاهمش شغل وحده على الاخرى، لا. هنا الدوره تاع الصدر مع الخياطه وكلش درت 28 سنتيم، الدوره تاع الخصر كذلك خدمت لها 26 سنتيم ولا 27 سنتيم على ما اتفكر. هنا الدورة تاع الخصر عرضوا لها شوي لانه راح نديروا هذاك الحزام اللي بزاف تبالني دارج، يديروه في لي روب، يديروه في الحجابات، يديروه في لي شوميز، يديروه سورتو في الاخر في هذوك لي روب اللي راهم خارجين، وتكون وحده عندها لاطاي الله يبارك يخرج روعه عليها. شوفوا هنا رسمت دوره تاع الباط ورسمت هذاك الخط تاع بين الصدر والخصر. الرقبه تاع الوراء خدمت لها 5 سنتيمتر فقط، والرقبه تاع الامام خدمت لها 17 سنتيمتر بهذه الطريقه. وندير الايفازي نولي لكم قلت لكم الموديل لازم هذوك الخطوط يجوا متناظرين بالنسبه لي، يعني لو كان نخيطها يجوا معوجين ما نحسش بالارتياح النفسي، نتقلق صراحه نتقلق شغل نبقى غير نشوف فيها وكارها وما نعرفش ما شغل ما تجينيش، كل واحد وكيفاه. شغل نلقى هكا ما جايينش في المنتصف، شغل كوتي ما يشبهش الكوتي الاخر. المهم هذاك النهار ما تلقينيش كامل لاقيه راحتي، ولكن نركز تجيني كيما هكا. دوك تشوفوا الموديل ديجا على بالي شفتوه شغل يجي كلشي كيف وندير الايفازي نتاعي على حساب متر ونص، عندي طبقتها على زوج، يعني متر ونص كامله في العرض نتاعي، يعني يجي ايفازي. شوفوا هذه الدوره تاع الباط البنات باش نديروا لي باس برنسس ولا لي باس الاميره. اذا خدمتوا يعني 22 زيدوا لها 23. اذا در كان الطول تاع الصدر نتاعكم مثلا 24 ديروا 25، لانه لي باس نتاعكم راح هنايا يتقابضوا ولا هنا راح يتخيطوا، راح تخرج لي شويه ضيقه. هنا راح نبتعد 28 سنتيمتر اللي تقريبا كامل نبتعدوا لهم 28 سنتيم، وهنا راح ندخلوا ب 12 سنتيم، تقدروا تدخلوا ب 10 11 12 سنتيم بهذه الطريقه.
ثاني هنا 12 سنتيم. ما بين شدوا النقطة تاع 28 سنتيم شفناها. من هذيك 28 سنتيم حنهبطوا ب20 سنتيم، يعني طول البانسة نتاعنا 20 سنتيم، عفوا 20 سنتيم، ونحطوا هكا طول تاع البانسة نتاعنا بهذه الطريقة، وتخرج لي الفوقاتيك شغل دائرة منا، شغل هكا دائرة. كاينه ايضا هذيك اللي تدخلي بواحد تخرجي بواحد، هذيك تاني تعبر على لاطاي، نحب نخدمها بزاف، وهذه غير باش نركبوا هذاك الحزام فقط زيدوا القياسات كيما الدوره تاع الباط زدت ليها، ولكن الخصر مازال ما زدتلو، والصدر مازال ما زدتلو، هاني زدت له شوي هنا باش كي نخيط ما تجينيش ضيقه. هذه معلومه مفيده لكم البنات، خاصه المبتدئات. كل ما ديروا قصات ديروا الحساب نتاعكم انكم راح تزيدوا القصات نتاعكم. والايفاز نتاعي راح يجي من الخط الثاني ماشي من الخط الاول. نقصوا كل شيء باش نفهمكم ثاني كيف ما تفصلوا ليماج وكلش. وشوفوا البنات لي بانس برانسيس انا نحبهم يجوا من الامام فقط، يعني الخلف يجوا هادو لي بانس فقط، فهمتوني؟ يجوا هكا برك وصاي. اما الامام نزيد نقص هذاك الخط المنحنى اللي خدمته، ونروح نزيد نقش شويه من دوره تاع الباط تاع الخلف، يعني هذيك الزياده اللي خدمتها في الخصر نخليها، والزياده اللي خدمتها في الصدر نخليها. اما الزياده اللي خدمتها في دوره تاع الخصر عفوا في دوره تاع الباط للخلف راح نقص منها هذاك الواحد سنتيم، يعني ما نخليهاش هكاك زايده ويجيني شويه كبير. مفهوم خياتي؟ مفهوم. هنا هادوك لي شوت اللي بقاو لي من لي كوتي راح نفصلهم فيهم ليماج. شوفوا هاد الخطوط راح يهبلوني، يعني دائما نركز اني نتحصل عليهم سوا، يعني نتحصل عليهم مليح. تقدروا تخدموهم من جهه تاع الطول، لكن انا خدمتهم هكا يجوا شابين كتر. بدات ب 12 سنتيمتر بهذه الطريقه، وهنا خدمت 25 سنتيم. حابه اذا بقى لكم باش ندير بليات ولا بالكم الدوره تاع الباطن تاعكم شويه تتكسل زياده احسن من النقصان. ومن بعد رسمت هذا الخط كامل، درت المنتصف نتاعو اللي هو 12 ونص، او بعد درت الطول الكلي يعني يبقى اختياري، كل وحده واذواق نتاعها. كاين اللي تحب جهه ديكولتي ديريها ديكولتي، كاين اللي تحب جهه طويله، كاين اللي تحب جهه شويه. هنا درت 32 سنتيمتر، وهنا درت 21 سنتيمتر، ووصلت كيما هكا، وخرجت ودخلت بواحد، يعني في هذاك المنتصف القطعه الاخرى في المنتصف نتاعها هكا خرجت هكا بواحد، دخلت للداخل تاع ليماج، وهنا خرجت الخارج تاع ليماج بواحد سنتيم. هذا ما كان في ليماج نتاعي، ونقصوا ليماج نتاعي ونروحوا نخيطوا بيان سور، ونوري لكم واحد العفايس كيف ما تركبوا الحزام، كيف ما تخدموا شحال من حاجه. شوفوا ديجا انا خدمت نص الخدمه، بطنت الرقبه بلو بيي، خدمت هذا الديكور فقط. راح نوريكم كيف ما تركبوا هاد الاحزمه، خدمتهم على مستوى تاع الوراء وعلى مستوى تاع الامام. هذه برانسيس راح نخدم عليها. شوفوا خدمت هاد لو بيي، طبقته هكا على اثنين خيط يعني مام هذوك الحزام الطويل خلاص درت لهم حوالي عندهم 10 ونص سنتيمتر، 10 تكفيكم. نديروا 3 4 5 على حسب الموديل اللي جاكم. او بعد راح نهبطوا من الكتف بحوالي 35 37 سنتي، ما تزيدوش على هذا القياس اي لاطي، 35 قصيره و37 طويله بهذا الشكل. ما بين كل حبة وحبة ولا كل خيط وخيط 4 سنتيمتر، تقدروا ديروا 3 سنتيمتر، أقل من 3 لا ما يجيش. راح نخيطهم كيما هكا على القماش، تقدروا تحكموهم بإيبانجل كيما يعني وحدة جديدة ما تعرفش استعينوا بالإيبانجل. أنا صراحة وكاين دي موديل نستعين بإيبانجل لأنهم يعاونوا بزاف في الخدمة. ونبدأ نخيط لي باس كيما هكا بوان داري في بداية الخياطة. ولي باس البنات ما بديتهمش من دورة تاع الباط، بديتهم من تحت. شدوا هذيك 20 سنتيمتر اللي قلت لكم خلوها لتحت، بديتهم من تحت وخيط. وشوفوا ومن بعد ندخل هادو ديجا راني طراسيت وينهم، ندخلهم هكا ونفوت عليهم بالخياطة، ومن بعد نفوت على القطعة نتاعي بالسورجي كيما هكا. شوفوا كيف ما خدمت، والقطعه نتاعي سبحان الله تجيني سوسوا. كي تكون في الصاله صحيحه ما تخافي ما والو، اكيد الخياطه راح تكون 100% صحيحه. شوفوا كيفاه جاتني سوسوا، ما ناقص سنتي ما زايد سنتي. بهذا الشكل خدمنا هادو تاع الحزام اللي راهم دارجين بزاف. الان ومن بعد ندير لهم لو بيي كيما هكا.
ما بين الوراء والامام. وبيان سور نروح للسورجي تاعي كبرى اسكاروت، راح نخدم بها، حنلاقي بها الكتفين، راح نلاقي بها لي مانش، نسهل الخدمه على روحي. يعني ما كان له نخيطهم بالماشينه ونعاودهم بهذه كيما كنت نخدم، لا ديريكت نخدمهم بها. شوفوا راح نلاقي الكتفين بكل سهوله. فقط هنا بدايه تاع الكتفين راح نعاود لها بالاله تاع الخياطه وندير بوان داري، يعني باش نخدم خدمه مفينيه وخدمه ما تتقطعش. كاينين بزاف اللي يعاودوا شغل ديري بالسورجي وتعاودي بآلة خياطة. ثاني حاجة مليحة باش تكون الخياطة نتاعك متينة، ولكن كي تكون الغرزة نتاعك مسقمة مليح ما راحش تتنحى خلاص، يعني تبقى كيما راهي. نخدم هكا الكتفين ومنها نخدم فينيسيو تهبل الله يبارك. شوفوا كيف ما تخرج لي الخدمه. هنا راح نعاود ليها بالخياطه، نخدم ليها. شوفوا كيف ما نجبد ما يتقطع ما والو، نخدم ليها البوان داري، فهمتوني؟ شغل باش نسقمها مليح. وثاني نركب لي مانش بنفس الطريقه، يعني بهذا السورجي ثاني نسهلوا على رواحتنا شوي. بعد كي نركب لي مانش ثاني بنفس الطريقه. شوفوا الكتف كيف ما يخرج. نزيد نركب لي مانش. هنا لي مانش بالنسبه لوحده شغل ديجا بدات، حاولي انك تحكمي بإيبانجل باش ما يخرجلكش شغل كبير ولا صغير ولا. وبداي ثاني هنا راح نخدم. ما حبيت نسيي فيها نخدم بليات، ان شاء الله جايين دي موديل نخدم فيهم بليات بها على بالكم خدكم تريسكي كلش. هنا تقدروا يعني كما وريت لكم في فيديوهات سابقه انكم تقدروا انكم ما يتقطعش القماش نتاعكم، يعني تحبسوا المقص هذاك يعني الخدمه، ديروا تحطوا له شويه روبو. صاي كملت، يعني لقيت لي مانش، نزيد نلاقي لي مانش الاخر. شوفوا الخدمه كيف ما تجيني برا، ها هي، وكيف ما تجيني الداخل. دوك نوريها لكم، ها هي كيف ما تجيني الخدمه برا. شوفوا كيف ما تجيني. يكذب عليك واحد يقول لك شغل ما عندكش فينيسيو، ولا يكذب عليك قول له ما قولي له ماشي انا اللي ما عنديش فينيسيو، ما عنديش الماشينه اللي تخدم فينيسيو صح. وتاني نزيد نسورجي تاني هادو لي باس اللي خدمتهم. هادو لي باس ما خيطتهمش بهاد الآلة لانه ركبت عليهم هادوك الاخر، خفت يعني صراحه ما بغيتش نركبهم قبل ما نخدم هادوك تاع الحزام. ها هي كيف ما تخرج لي. شوفوا لا فينيسيو الداخل كيف ما تخرج لي الله يبارك. وبعد ثاني لقيت القندوره نتاعي بنفس لا سورجي، لقيتهم كامل. وهذا هو الموديل. ونفهمكم شويه كيف ما قلت لكم هذوك الخطوط. ركزوا لي على الخط اللي راه في البوطونات اللي خدمت فيه، هذوك البوطونات اللي لصقتهم هادو هما الحزام يخرج لي كيما هكا. هذا الموديل لباس. شوفوا البوبي ماكا راها ملبسها، يعني يقدر يلبس حتى 2XL هذا الموديل. شوفوا لي على خط اللي درت فيه البوطونات، وشوفوا لي في لي كوتي في زوج على اليسار وعلى اليمين. مام هذيك الحافه اللي تجي ايفازي شغل فيه هذاك المثلث، مام الجهه الاخرى فيه هذاك المثلث. صراحه انا نركز على هذه التفاصيل، ما على باليش انتم نتوما تركزوا عليها ولا الخياطه برك اللي راح تركز عليها انا نركز على هذه التفاصيل بزاف. شغل بين اليمين واليسار جو كيف كيف. وهذا هو الموديل نتاعنا لنهار اليوم خياتي. موديل مطلوب بقوه في انواع كامل الاقمشه، الانواع الموردة في بران المورد. مام يعني متوفر انواع اقمشه بزاف تقدروا تخدموا بهم هذا الموديل وتخدموه كمشروع. يعني كاينين كيما اقمشه اللي يتباعوا ب20 في المتر، تقدري تخدميهم مشاريع راح يخرجوا لكم. انا وريت لكم بعض الاقمشه اللي جبتهم هذه الفتره. جبت شويه لروحي، يعني راح نشارك معكم القناضر ولا اول قناضر اللي